ديال اليوم فهي زوينة وجد فعاله ان شاء الله 100% في الترطيب نتاع الاقدام ديالنا اولا في الرجيلات. المكون الرئيسي في هذه الوصفة هذه هو هذا خميره الحلويات او الخميره الكيماوية. ولا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش من واحد like و abonner. بطبيعة الحال قبل ما غادي نديرو هذا غادي نديرو حاجة قبل، يعني غادي نوجدوا الرجيلات ديالنا، ماشي غنقبطو ونحطو هذه هكاياك، لا، يعني ضروري ما يتحكوا، ضروري ما يتنظفوا، عاد نديرو لهم وصفه نتاع الترطيب. ما غادي نديرو هذه، غادي ناخذ هنايا كيف كتشوفوا عندي هنايا قرعه ديال الخل. انا درت لكم هكا الخل الابيض، نتوما اي نوع ديال الخل اللي عندكم غادي تستعملوه، ابيض اصفر احمر قهوي اللي كان غادي ديروه. غادي تاخذوا منه واحد شوية، قياس نص كاس ديال الخل، غادي ديروه في واحد شوية ديال الماء دافي وغادي ديروا الرجيلات ديالكم فيه، غتخليوه حتى يرطبوا الرجيلات ديالكم. وغادي تاخذوا بحال هادي حتى يرطبوا لنا الرجيلات ديالنا مزيان بداك الماء دافي والخل، نبداو نحكوهم بهاد الجهة ديال الحرشه، عاد نحكو بهاد الجهة هادي اللي شي شوية. المهم اول مكون عندنا هنايا راني سبق لي وريته لكم. ثاني مكون اللي هو الفازلين، غادي ناخذ هاد غادي نستعملوا هاد الكيس كامل وغادي نضيفوا عليه الفازلين. بالنسبة للفازلين غتبقاو تخلطوا حتى تحصلوا على واحد كريمي، على واحد الشكل كريمي. هانتوما البنات كيولى على شكل كريمي، انا كملت ليه التخلاط بيدي، كتشوفوه كيف كيرجع على شكل كريم. طريقه الاستعمال غادي تشدوا كيف قلت لكم ضروري الرجل تفزق في الماء والخل وتحك مزيان، ومن بعد داكشي غادي نوريكم غير في يدي. غادي تشدوا بحال هكا شي شوية وغادي ديروا على القدم ديالكم. الا كان عندكم الرجل كاملة يعني من القدمان ومن الفوق حتى هما راه ماشي مشكل، يمكن لكم تدهنوا هذا الكريم هذا على الجهة الاخرى حتى هي ماشي مشكل. وحاولوا ديروا ماساج باش تدخلوا مزيان هذا الكريم هذا في القديمات ديالكم. احسن هاد الوصفة هادي دار بالليل، الا عندكم الوقت باش ديروه بالنهار ديروه بالنهار، الا كنتو ما غتخرجوش، الا ما كانش عندكم الوقت ممكن ديروه بالليل. ولا قدرتوا ديروا البلاستيك عاد ديروا التقاشر احسن حاجة، ما قدرتوش ماشي مشكل، ممكن تكتفيو غير بالتقاشر، تلبسوا التقاشرات على هاد الوصفة هادي. ولا غد ليه تخرجوا غتعرضوا لاشعه الشمس ولا شي حاجة، غسلوا الرجلين ديالكم مزيان باش هاد الفازلين هذا ما يكحلش لكم الرجلين. كنتو ما خارجينش غير جالسين في الدار ماشي مشكل، خليوها على رجليكم حتى العاوتاني الليل اولا العشية، عاودوا نفس العملية. هاد الكريم هذا خصو يدار يوميا، داوموا عليها وان شاء الله راه غتشوفوا الرجيلات ديالكم اولا القدمان ديالكم كيف غادي يتبدلوا.